انا نمن بالحب. هكا هو، حتى فارس ما يسالش. بابا الله يرحمه. ما فرض عليا حتى حد، وانا ما j'ai fait tous mes choix personnels. انا في مخي مازلت شباب malgré mes 70 ans. السلامة. شنو أحوالك؟ لاباس وان شاء الله. شنو أحوال الصحة؟ لاباس. ايش تعملي؟ برشا ناس. الحمد لله، ماذا بينا احنا تكوني خير من برشا ناس. ايوا، ما نحمدوا ربي ما يسالش. الحمد لله. هاي قلتي لي قبيلة جده. نعم. قداش عمرك ساعة بني ترنكوش صغيرة؟ هو هكا. قداش عمري؟ فوق 70. فوق 70. قداش نعطيك انا؟ نعطيك 20. 20. اللهم صلي على النبي، ربحتني 50. اصغر مني. محلى هذه. ميمة، لو كان يولي بيك الزمان ويرجع ويجي يخطبك راجلك تو، هل تقبلي به ولا لا؟ سؤال صعيب. مادام صعيب مادام خممتي في الموضوع. ايوا. اي. تقبلي؟ والله ما نعرف، ça dépend. Ça dépend. اش بيه راجلك؟ شنو عمل لك؟ ما عمل لي حتى شيء. ما علاش ما تقبليش بيه؟ فما مخير؟ لا لا، à cet âge-là y a plus de choix. اي. اما في وقتها كان فما مخير؟ sais pas. مرأة زمنية انت ولا؟ ها؟ مرأة زمنية. شنو زمنية معناها؟ معناها تقول بالعادات والتقاليد وهكا. شوية شوية، فما برشا تقاليد مقيدين العباد، مش كيما شنو؟ ما نعرفش. تختار الراجل اللي يبدا كيف عائلتك، واللي يبدا قاري كيفك انت، ولا يبدا عنده فلوس، ولا يبدا يصرف برشا وواحد. هذوك ما نمنش بيهم، انا نمن بالحب. هكا هو، حتى فارس ما يسالش. حبيتو راجلك؟ حبيته. اي مازال عايشه؟ الله اعلم. علاش قلت لي الله اعلم؟ ما نعرفش خاطر. كيفاش تعرف عايش ولا مش عايش؟ عايش مش معايا. طلقتو؟ طلقنا. ما يسالش، عادش بيه، اش بيك معناتها هكا ترددت؟ اي ترددت باش تقول لي نطلقتو. تيما c'est des formations personnelles، ماذا بينا تقعد في القلب. ما طلقت عادية معناتها. اما لا كان يرجع بيك الزمان تاخذو ولا ما تاخذوش؟ Je ne regrette rien de mon passé. Voilà, expérience. اكيد. Je l'assume. أكيد. Et l'essentiel, c'est d'avoir fait des enfants et ils sont bien dans leur. أحفادك ربي يفضل. لاباس، الأحباب هكاك تحضر وتغيب. وليداتك شنو أحوالهم؟ الله يعيشهم والله يفضلهم. C'est des gens qui ont réussi leur vie, qui ne m'ont pas يعني donné des difficultés. الحمد لله. قلت لي فما عائلات يفرضوا عليك انك تاخذ راجل ب niveau معين هكا ولا؟ حتى الطفلة زاده، فما بنات يتشرطوا برشا. انت عائلتك فرضوا عليك الحاجة هذه ولا؟ لا، خليوك الحرية. بابا الله يرحمه. ما فرض عليا حتى حد، وانا ما j'ai fait tous mes choix personnels هكا. امراة متثقفه انت. اي. قريتي؟ ان شاء الله. استاذه تعلم. ما شاء الله ما شاء الله. كونت برشا اجيال. استاذه شنو؟ استاذه شنو؟ استاذه في برشا مواد، ما يسالش، خليها هكاك. Personnel هذه؟ اي personnel، ما يسالش. يقولوا لك هكا مازلت تقري ساعة ولا؟ لا، هو ça fait 15 ans que je suis à la retraite. اي. قاعدة كيفاش تعدي في وقتك مالا بعد ال retraite؟ وقتي je vis ma vie. Je lis, je regarde les informations, je participe à des activités humaines quand je peux. Et puis c'est tout, ça va. Je fais mes devoirs. Et puis c'est tout. تمن انه عمر الشباب عنده وقت، والا بالنسبة لك انت الانسان يقعد طول عمره شباب ما دام مقتنع في مخه اللي هو شباب؟ انا في مخي مازلت شباب malgré mes 70 ans. كيفاش في مخك مازلت شباب؟ شنو تعمل؟ شنو نعمل؟ انت الساعة عجبتني برشا كي قلت لي نشارك هكا في انشطة ثقافية وكل. شوية شوية برشا، شوية شوية. وين تمشي بالضبط؟ ايش باش نعمل، ايش باش نقول لك، توا الكورونا سكرت علينا البيبان الكل، mais c'est pas grave.